شلون ترجع حجي؟ الدجاج كان هنا، قلت لك لحد ما يبوع غشيته بكلور، لحد ما يبوع وينذب مي. ذبيت. يعني مو حوله هناك؟ لا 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 والله، روح شوفها جديد. حجي حجي، الله بالخير، الله بالخير. والله بخير. هسه احنا ذاك اليوم غلقناك وتغرمت 100، هسه راح نغلقك مرة ثانية تغرم 100 ثانية. جو له محضر اتلاف جديد. على شنو؟ حجي على شو؟ على النظافه، كان شو توكل العالم هيك. هسه انت بالبيت من يجي عندك فاصوليا ذبها؟ حجي حجي، انا هيك خليها وذاب لك عليها كلور ومرجعها. ما ذاب عليه كلور، ما انا ذبيت عليها. هاي ذاب عليها كلور. ذبيت عليه كلور، هسه ذبها. هذه الصلصه. يعني احنا ذابينها بالزباله ومرجعها انت. تعال خلينا نشوف المطعم شلون انظف المطعم. هذه انت طابخ بيها هيك يبقى. لا، هاي الصبح تنغسل. هاي هيك تبقى، هيك النظافه. تنغسل. حجي هسه انت بالبيت هيك تبقى تطبخ تاكل. يا ابو مو جاي هسه اشتغل بالليل، انا هسه نظفت. حجي حجي، النظافة وقت بوقته، ماكو بالليل. كل اسبوع اغير تغيير. ما يصير يوم بيومه، ما يصير. شلون الحكي؟ هسه بالبيت خمر بيها 10 مرات بربك حجي.